السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد وحلقة جديدة. اللي معرفنيش أو لسه أول مرة تتفرج عليا فأنا أحمد داوود، بعتبر القناة أنا مساحتي الشخصية اللي حابب أتكلم فيها براحتي. حابب قبل ما أبدأ أو قبل ما أقول أي حاجة خالص في البداية، حابب أشكر جدا جدا كل الناس اللي بتتفرج عليا الفترة ديت، أو كل الناس المشاهدات. الحمد لله بفضلكم، بفضل مشاهدات، الحمد لله بفضل ربنا ثم أنتم. مبسوط منها جدا الفترة ديت، مبسوط جدا من عدد الفيديوهات اللي زاد على القناة، مبسوط جدا إن احنا كلنا سوا. مبسوط كمان جدا من المشتركين، مبسوط كمان جدا الحمد لله بفضل ربنا بالمشتركين الجدد في القناة. مبسوط كمان ان انا قدرت احقق الهدف لحد دلوقتي، ده الفيديو رقم 27 في القناة غير الشورتس الصغيرة. حبيت في الفيديو رقم 27 ان انا اقول حاجة زي كده او اشارككم فرحتي بحاجة زي كده. مبسوط جدا وممتن جدا لكل الناس اللي عملت كومنتس وبتقول لي كمل، وبتشجعني وبتدعمني. مبسوط جدا كمان بعدد الفيديوهات اللي انا عملتها، او ان انا قدرت الحمد لله احقق بنسبة 95 أو 96% من الهدف اللي كنت ناوي عليه الشهر ده. الحمد لله فيديو رقم 27. وبالمناسبة ديت حبيت أشارككم أو أتكلم معاكم في موضوع المقارنة. دايما بنقابل في حياتنا حتة المقارنة ما بيننا وبين الآخرين، دايما بنقابل في حياتنا ناس بتقارننا بابن خالتك، ابن عمتك، مش عارف مين، فلان علان. دايما احنا بنحط نفسنا في مقارنات مع ناس تانية حققوا حاجات احنا لسه محققناهاش. فاللي حابب أتكلم فيه النهاردة إن احنا لأ، يعني ده أولا كده ألف ب غلط خالص، ما يصحش مهما كان. ما بحبش حتة المقارنة بشخص تاني. فاللي حابب اتكلم فيه بمناسبة حتى الفيديوهات اللي حصلت على القناة، انك تقارن نفسك بنفسك قبل كده. انا دلوقتي لما اجي افتح اول فيديو عملته في يناير او السنة دي، غير طبعا الفيديو ده دلوقتي او غير فيديو رقم 27. فانا اللي حابب اتكلم فيه او دايما اللي بقول عليه او بتك عليه، ان احنا نقارن نفسنا بنفسنا قبل كده. ما نقارنش نفسنا بحد. انت قبل كده كنت واحد اتنين تلاته، انت النهارده واحد اتنين تلاته. طب انه الاحسن؟ طب انه الافضل؟ طب انت محتاج تعمل ايه؟ طب انت محتاج تحسن ايه؟ طب انت عملت ايه حلو دلوقتي؟ طب انت عملت ايه وحش ما كنتش بتعمله زمان؟ طب هي حته المقارنه ديت. فانا لو حابب اقارن او حابب ان انا اعدل من نفسي او احسن من نفسي، فانا اقارن نفسي بنفسي قبل كده. هل انا زمان كنت حلو دلوقتي مش حلو، او دلوقتي مش احسن؟ فلا احاول ان انا لا اظبط دنيتي او ارتب دنيتي او اظبط نفسي ان انا لا ارجع اعمل الحاجات اللي كنت حلوه اللي كنت بعملها زمان. طيب انا زمان كنت بعمل حاجه وحشه دلوقتي بعملها حلو، طب الحمد لله. لا انا عايز احسن اكتر، عايز ابقى اكتر احسن. النهارده انا 50%، بكره عايز ابقى 60% احسن، 70 80 لحد ما ابقى الدنيا معايا تمام. لكن ان انا احط نفسي في مقارنه مع شخص تاني او حاجه تاني ما ينفعش، لان انا ممكن اقارن حاجه او احسن حاجه عند الشخص ده باوحش حاجه عندي. فانا كده بظلم نفسي، انا كده حرام عليا فعلا ان انا آه ممكن انا اكون احسن في حاجه تانية. فانا ليه بقارن الحته اللي هو التوب فيها بحته مش عندي خالص؟ طب ليه مثلا ما اشوفش ان انا ممكن يكون عندي حاجات وهو عنده حاجات؟ هي لو انا جيت هعمل المقارنة ديت هتوه فعلا. هلاقي مثلا ان انا ممكن اكون في حلو في حاجة وهو في حلو في حاجة تانية، فانا لا انا عايز الحاجة التانية دي. طب وهو ممكن نفس الشخص ده يكون برضه بيبص عليك ان انت هو عايز يكون نفس الحاجة دي. فما ينفعش خالص حتة ان انا اقارن نفسي بحد تاني، او ان انا حد تاني يقارن نفسه بيا ديت. مش بشوفها الطف حاجة واحسن حاجة دايما. لان دايما حتة المقارنة بحس ان هي مش بتخليك احسن، هي دايما بتخليني يعني نفسيتي تهبط. واللي هو طب انا ازاي ما عنديش حاجه دي؟ طب ازاي هو جدع قوي او واثق من نفسه جدا كده؟ او ازاي عنده اسلوب تلقائي كده؟ او ازاي هو عنده كاريزما كده؟ او ازاي بيقدر يتكلم كده؟ وانا ممكن اكون اصلا شاطر في حته تانية، ممكن يكون هو شاطر في الحته دي بس انا شاطر في حته تانية. فانا مش هبص على ده، لا انا هبص ان انا عايز نفس الحاجه دي، او نفس الكاريزما اللي عنده دي، او نفس مثلا التلقائيه اللي عنده دي، او نفس شطارته في القاء قدام الكاميرا مثلا دي. لا انا ممكن اشتغل على نفسي. لا انا ممكن اشوف انا حابب يكون عندي واحد اتنين تلاتة بعيدا عنه خالص. انا حابب يكون مثلا عندي كاريزما، حابب يكون عندي قوة في الشخصية، حابب يكون عندي طريقة كلام قدام الكاميرا مثلا، او طريقة اللقاء قدام الكاميرا لطيفة. فانا هبدأ اشتغل على واحد اتنين تلاتة ده، لكن ما احطش نفسي في مقارنة معاه. لان لو قعدت اقارن بينه وبينه هتلاقي ان انت اصلا نفسيتك خلاص كده اتثبطت واحبطت كده، ولقيت قاعد مش حابب تعمل اي حاجة، او مش حابب ان انت عندك الباور او البوزيتيف انرجي ان انت تكمل وتعافر علشان تبقى زيه كده. مش حلوه حته ان انا اكون حاطط ليا قدوه. فانا بصراحه شخصيا ما عملتهاش او كده قبل كده، او انا ما جربتش اعملها قبل كده، لان انا مش فاهم السيناريو بتاع القدوه ده بيدور ازاي. لان انا دلوقتي مش مؤمن ان انا اقارن نفسي بشخص، فلما احط قدوه ليا انا مش فاهم هي بتمشي ازاي. طب انا دلوقتي لو حطيت شخص ليا، ما انا هقارن نفسي بيه او انا عايز اوصل ابقى زيه. فانا مش فاهم الحته ديت. يعني هي انا الحته دي مش فاهمها، عشان كده أنا يمكن دايما ببقى عايز اخد قدوه ليا، او دايما ببقى مثلا
حابب حد معين أو أعمل حاجة معينة، بس أنا ببص لها من نظرة تانية. يعني أنا في حد مثلا بيعمل فيديوهات على اليوتيوب، انا حابب اسلوب جدا، حابب اسلوب كلامه وطريقه كلامه، وشايفه ان هو شخص ملتزم في الفيديوهات وبيعمل فيديوهات بشكل مستمر وكده، وناس جدا بتحبه. فانا جيت فتره قلت ان انا حابب يعني اخده مثال ليا، او انا حابب مثلا ان انا ابقى في وقت ابقى مثلا زي حاجه زي كده. فمش عارف يعني، انا ما عرفتش حتى امشي على حاجه زي كده. هو انا قلت ان انا هتعامل باسلوبي، هتعامل بطريقتي، هبقى تلقائي، وليا شخصيتي المختلفه عنه. بس ما عرفتش اكمل على المنوال ده، وما عرفتش اكمل على اللاين او الخط ده، ان انا اخده كمثال او احتذي بيه، لان انا شفت ان انا لا، انا حابب ان انا اعمل فيديوهات على القناه، فانا لازم اكون ملتزم، لازم اكون مستمر، لازم اكون تلقائي في كلامي، ما احاولش ان انا اتكلم في حاجه مش بحبها. فانا اخدت واحد اتنين تلاته انا حابب اعمله، او واحد اتنين تلاته انا حابب يكون عندي الحاجات دي، او حابب يكون عندي العادات دي، او حابب يكون عندي الصفات دي. فاشتغلت عليها ونسيته اصلا، هو خالص نسيته خالص، لدرجه ان انا تقريبا ما بقتش اشوف فيديوهات بعد ما كنت دايما مستمر ان انا بشوف الفيديوهات اول باول. لما بدات اشتغل على نفسي فعلا وما حطيتش اي حاجه في دماغي، لقيت ان انا لا، بتحسن من نفسي دلوقتي غير الاول، غير قبل كده خالص. لكن لو كنت قعدت بقى حطيته في دماغي وان انا حابب اكون اشمعنى هو بتاعه، وعملت المقارنه ديت، انا واثق ان زماني كان احبط. اكيد هو فيديوهات معديه، المشاهدات بتاعته معديه كتير جدا، اكيد الشانل معديه كتير جدا. فانا واثق ان انا كنت هاحبط، او هيحصل لي زي احباط، ومش هقدر ان انا استمر بسبب النظره اللي انا كنت هبصها في المقارنه. هعمل سيرش اكتر في حوار القدوه، وباذن الله هحاول ان انا اعمل فيديو عنه، علشان انا برضو حابب ان انا افهم القدوه دي فعلا، ان احنا يكون لنا قدوه في حياتنا، او يكون لينا حد احنا مثلا عايزين نمشي او نحتذي نفس الحذو بتاعه، الخطا او اللاين بتاعه، ونمشي نحقق نفس الحاجه اللي هو حققها. هعمل فيها سيرش علشان ان انا اكون بتكلم فيها بعد كده وانا فاهم. بس حقيقي للمره المليون ممتن جدا وبشكر جدا كل الناس اللي بتشوف الفيديوهات، كل الناس بتعمل شير، اذا بتعملوا شير، كل المشتركين الجدد، اهلا بيكم في قناتي، مبسوط بيكم، القناه اصلا بيكم يعني. آه مش عارف اقول ايه، بس حقيقي ممتن جدا لكل الناس بتتفرج عليا، كل الناس بتعمل كومنتس، كل الناس الجديده في القناه. من هنا لحد ما اشوفكم فيديو جديد وحلقه جديده، سلام.